سلام صديقاتي، مرحبا بكم في قناتكم عالم هبة. أردت أن أخبركم أنه عندي قناة ثانية اسمها Everything with هبة، فيها وصفات رائعة للبشرة والشعر والجسم. نتمنى تشتركوا فيها وتابعوني على الانستغرام وصفحتي على الفيسبوك. نترك لكم جميع الروابط في صندوق الوصف والتعليق المثبت فضلا وليس أمرا صديقاتي. هذا الروتين يزيل القشور من الوجه، يزيل البهتان، يزيل الشحوب، يزيل اللون الداكن الناتج عن الإهمال، البقع الداكنة، التصبغات والتجاعيد واللون الداكن الناتج عن الإهمال، يزيل آثار الحبوب، الشوائب من البشرة، التجاعيد، الخطوط الدقيقة، الخطوط التعبيرية، المسامات المفتوحة. العنصر الأساسي في هذا الروتين هو الخيار. الخيار له فعالية رائعة في ترطيب البشرة وتغذيتها وعلاج تصبغات الوجه والبقع الداكنة والخطوط التعبيرية، وهو صالح لكل أنواع البشرات. نحتاج إلى عصير الخيار. نقوم ببشر حبة خيار، الخطوة الأولى نحتاج إلى صنع الغسول. هذا الغسول يصلح لكل أنواع البشرات، وكل نوع بشرة تضيف الإضافة المناسبة لها. إذا كانت بشرتك حساسة استعملي عصير الخيار وحده بقطنة، مسحيه على البشرة. إذا كانت بشرتك جافة أضيفي ماء الورد إلى عصير الخيار. اختاري ماء الورد يكون أصلي أو اصنعيه بنفسك في البيت. نترك لكم رابط طريقة صنع ماء الورد الأصلي الطبيعي في البيت في صندوق الوصف. وإذا كانت بشرتك دهنية ضيفي عصير الليمون الحامض. اغمسي قطنة أو شريحة قطنية في هذا المحلول ومرريها على البشرة. مسحيها مسح ناعم دائري على كل الوجه لدقائق معدودة. هو اعتبريه غسولك اليومي الصباحي. بإمكانكم استعماله صباحا ومساء، هو يقفل المسام، يغذي البشرة وطبيعي. ثم اشطفي الوجه بالماء الفاتر العادي. ننتقل إلى المرحلة الثانية وهي مرحلة المقشر. ضعي 2 ملاعق من عصير الخيار وضيفي لها السكر، سواء السكر الأبيض العادي أو السكر البني، ملعقة. إذا كانت بشرتك من النوع الدهني ضيفي عصير الليمون الحامض أو عصير البرتقال. إذا كانت بشرتك من النوع الجاف ضيفي العسل إذا تواجد، إذا لم يتواجد استغني عنه. إذا كانت بشرتك حساسة ضعي عصير الخيار والقليل من مسحوق الشوفان الخرطال إلى العصير واخلطيه جيدا. يطبق هذا المقشر على كل البشرة. ابتعدوا عن دائرة العينين. ابدأوا بالفرك فرك ناعم دائري بأطراف الأصابع من الأسفل إلى الأعلى برفق ونعومة لمدة دقيقة أو دقيقتين. ثم قومي بغسل البشرة بالماء الدافي. يكرر هذا المقشر مرتين في الأسبوع بالنسبة للبشرة الدهنية والبشرة العادية والمختلطة. أما البشرة الجافة والحساسة استعمليه مرة واحدة فقط في الأسبوع. ننتقل الآن إلى المرحلة الثالثة وهي مرحلة الماسك. ملعقتين من عصير الخيار، نضيف لها ملعقتين من الحليب، أي نوع حليب متواجد عندك في البيت. اجمعي المكونات بالطحين، لافارين، الفارينة، الدقيق اللي نعمل به المخبوزات والكيك بكميات متواصلة حتى نتحصل على قوام كريمي. نطبق الماسك على الوجه يكون نظيف ونتركه لمدة نصف ساعة. ثم امسكي قطنة بلليها بماء دافي وابدأي في إزالة هذا الماسك بفرك ناعم دائري بسيط من الأسفل إلى الأعلى بعكس اتجاه الجاذبية. ثم اغسلي الوجه بماء دافي فاتر عادي وكرري العملية مباشرة بالماء البارد لقفل المسام ورش التونر الموالي. نفرغ عصير الخيار في قنينة،
نضيف لها كبسولات الفيتامين إي، لا فيتامين أو، الفيتامين ه إذا تواجد. إذا لم يتواجد لا تضيفه. ضعي هذا القنين في الثلاجة صالحة للاستعمال ل4 أيام. رشي هذا التونر بعد الماسك مباشرة على الوجه كامل على الرقبة، اتركيه لمدة 10 دقائق، ثم اغسلي البشرة بالماء البارد ورطبي بعد ذلك. بإمكانكم استعمال هذا التونر يوميا، يقفل المسام، يصقل الوجه، يزيل شوائب البشرة تماما. ثم قوموا بترطيب البشرة بكريمكم المرطب العادي أو أحد الكريمات اللي عملناها في القناة، نترك لكم بعض روابطها في صندوق الوصف والتعليق المثبت. هذا الروتين بسيط ومكوناته فعالة جدا لصقل الوجه واكتساب النضارة في البشرة والصفاء للبشرة، نقاء وإزالة للخطوط التعبيرية والتصبغات. يقضي حتى على جفاف البشرة وقشور الوجه في جميع الفصول. هي وصفات وروتينات واختيارات، وكل واحدة تستعمل النوع المناسب لها. ننتقل الآن إلى الروتين الموالي. حبة خيار ابشريها واستخلصي عصير الخيار. أول مرحلة فيه هو الغسول. القليل من عصير الخيار، ضيفي له عصير الليمون الحامض إذا كانت بشرتك دهنية، أو ماء الورد إذا كانت بشرتك جافة، أو زيت جوز الهند إذا كانت بشرتك حساسة. استعملوا قطنة، مرروها على الوجه بشكل دائري كغسول يومي. هذا يغنيكم عن الغسول الصباحي. هذا الغسول يمكنكم استعماله يوميا صباحا ومساء. ثم نغسل البشرة بالماء الدافي. يأتي بعدها أيضا مرحلة المقشر. القليل من عصير الخيار، ضيفي له السكر، سواء السكر الأسمر أو السكر الأبيض، يعني السكر المتواجد عندك. وضيفي أيضا العسل إذا تواجد، هو ممتاز للبشرة كمقشر. إذا لم يتواجد ولا يناسب نوع بشرتك استغني عنه. يطبق هذا المقشر على الوجه كامل. ابتعدوا عن منطقة حول العين. افركوا الوجه فرك ناعم بسيط دائري، ثم اغسلوا الوجه بالماء الدافئ. ثم تأتي بعد هذا المقشر مرحلة الماسك. القليل من عصير الخيار، ضيفي له دقيق الحمص، باودر الحمص، مسحوق الحمص، هذا الذي يتواجد في الصورة، كل بلد كيف يسميه. ثم ضيفي دقيق الرز العادي الأبيض المتواجد عندك. ثم ضيفي نشاء الذرة، المايزينا، الكورن فلاور أو الطحين، الدقيق الأبيض، دقيق المخبوزات، اختاري. ونضيف ملعقة من الروب الطبيعي، الزبادي الطبيعي، ياغورت طبيعي، دانون مسوس، اللبن الرائب. يمكنك تدعيم هذا الماسك بالترطيب بإضافة زيت اللوز الحلو، لأنه يصلح لكل أنواع البشرات ومرطب رائع للبشرة، وهو مفتح رائع للبشرة. بإمكانكم إضافة القليل من عصير الخيار لجمع المكونات والحصول على قوام كريمي. طبقوه على الوجه كامل. ابتعدوا عن دائرة العينين، اتركوه لمدة 25 دقيقة، ثم أزيلوه بلطف بقطنة مبللة بماء دافي. احركوه، يعني أفركوا بها الوجه بلطف. اغسلي البشرة بالماء الدافي وكرري العملية بالماء البارد، ورشي التونر الموالي عبارة عن عصير الخيار. اغمسي قطنة فيه ومرريها على الوجه، مسحيها. بإمكانكم صنع مكعبات من عصير الخيار أيضا، هو يقفل المسام. ويأتي دور الترطيب بعد ذلك. رطبوا إما بزيت جوز الهند أو زيت اللوز الحلو أو زيت الفيتامين إي، لا فيتامين أو، الفيتامين ه، أو اجمعي هذه الزيوت مع بعض واصنعي كريم ورطبي به الوجه. الغسول يوميا صباحا ومساء. المقشر مرتين في الأسبوع أو مرة في الأسبوع، يعني حسب كل بشرة. الماسك 3 مرات في الأسبوع هو كافي، والتونر يوميا هو رائع، والترطيب يوميا كل ليلة. رطبوا البشرة قبل النوم. هذه هي الوصفات أخواتي، إذا داومتم عليها راح تتحصلوا على نتائج مبهرة للوجه.
المداومة وحسن الاستعمال وطريقة الاستعمال وجودة المكونات تعطي نتائج مذهلة للوجه، تجعل البشرة مخملية نضرة ولامعة ومشدودة وصافية مثل بشرة البيبي.